السلام عليكم، شراكم شحوالكم؟ انا في نعمه والحمد لله. مرحبا بكم، جوزوا معايا للذكريات في دار ميمتي ربي يحفظها. وهذا معنا حنسترجع معاكم ذكريات طفولتي. شوفوا هذا نتاع الفخار ما شاء الله. جيت ننظف bibliothèque وليت لقيتهم، قلت والله غندير فيديو لحبيباتي غاليتي اللي يحبوا التراث ويحبوا تراث بلادنا. كيما راكم تشوفوا الفخار هذا كان cadeau لينا، ما شفتوش من مناسبة، المهم جانا cadeau تاع فخار. كيما كنا فرحانين بهذا ال service بزاف الانيق الرائع، مخدوم في مشونش ولاية بسكرة. كما راكم تشوفوا مكتوب فيه الف مبروك. شوفوا التواضع تاع الناس، انه كتب لك في البريق ما عرفتش حتستعملوا ولا حاجة، كتب لك فيه الف مبروك. وهذه تاع الكاوكاو، شوفي كيف خدمة متقونه، خدمة نظيفة، خدمة. ولا هذا راهو مش تابع ليه، هذا واحد خلاف مع كانوا عندنا زوج. شوف كيف مخدومين ما شاء الله، الخدمة الانيقه والنظيفه والمتحوفه. وزيدوا معايا هذه السكرية ثاني تاع الفخار، أواني فخارية. صراحة ما ندري راكم في ال service هذا وين نقدر نستعملو، هذا تاع مكسرات ثاني تاع حلوة ولا حاجة كيما هكا، جاو كامل مع بعض بصحين تاعهم. نرجعو هذا اللي جابت ماما ربي يحفظها في عرسها، هذا عندهم حوالي 43 سنة، 43 سنة هما عند ماما. كيما راكم تشوفوا تاع نحاس، الله الله. وهذا والله ما نعرف اساميهم، ماما ما بدش باش نسقسيها، قالت لي المحبس وكذا، تقول لي هكا، ما عطاتليش وقت بزاف، قالت لي هي العواميس عندنا. قلت لها ماما عيه نتاع بكري بصح راهم يحوسوا عليهم، راهم تراث، راهم يسقسوا عليهم. قالت لي حنا نقولوا لهم المحبس. شوفوا طاو قولوا لي نتوما في بلادكم جهتكم هي هذيك ماما جهة قسنطينة، هذو هما اللي استعملوا هذا. وبلا ما نساو هذا البريق تاع التاج اللي ما هذا قلت لها بعد نديه، قلت لها نعاود له، قلت لها هو ثقيل بس قلت لها نعاود ونرجعو خفيف ويخي نفخوهم كيما كيديروا تاع ديكور. قلت لهم بعد نديه، مدوا لي راكم البنات فيه تحفة ولا لا؟ لا أناقة تتحدث. شوفوا الجمال، بريق وعليه الكلام. أنا صراحة عجبني هذا البريق بزاف بزاف. ونزيدو واش عندنا هذا المحبس تاني، شوفوا لي. وهذا من اواخر هذا شريناهم صراحة تاع الزرير، نحيتهم اليوم ان شاء الله للمولد. والكيسان هذا تاع الزمن الجميل بقاونا منهم حبات نحيتهم. وولدي من هنا نحارب فين، قلت ولا تكسر حاجة راهي تحاوزنا امي من الدار. وكيما راكم تشوفوا روحوا معايا حاجة خلاف، حاجة موديل لقيتها في ال bibliothèque هذا تاع مازن، جابته لما من الحيط صراحة نموت عليه. حاليا رانا مديكورين به، هو تاع الماء زمزم، ما فهمتش واش ندير به حاجة خلاف بلا ماء زمزم. مدوا لي افكار واش نديرو به. انا صراحة عجبني الماء زمزم صراحة، يهبل يهبل. عندنا كيشاتهم ماما كنا فرحانين به، كل عجبهم. وهذا في وقت 2018 عنده مدة بصح نحبوه المدة. أروحوا تشوفوا لي هذا، شوفوا طرح مدوا لي رايكم فيهم، خاطي تحفة. هذا مازال ماما تحافظ عليهم بالنوار تاعهم بالذكريات نتاعهم. كنا ممنوع نمسوهم هذم les vases، وهذا الورد كنا ممنوع نتقربوا ليه، كانت ترسلهم من العام لعام وترجعهم هكا البلايص، ممنوع نمسوهم ممنوع نقربوا ليهم، هكا يقعدوا نظاف يقعدوا نقيين ما نمسوهمش. ومازال متحافظة عليهم ومازال مخبيتهم كيما راهم تشوفيهم انيقين ونظاف ومتحوفين. شوفوا معايا اختي هذا les nappes اللي يهبل روعه صراحة في القمه. عندهم les nappes تاع بكري زمان دارت منهم ماما في ال bibliothèque تاعها، الجهة هذه والجهة الاخرى. كيما راكم تشوفوا هذه ال bibliothèque تاع ماما، ما حاولت نفتشكم فيها بزاف، حاولت نحي الحوايج تاع الزمن الماضي. كيما les fauteuils هذم عندهم فايت 35 سنة، حوالي 37 سنة. حتى هما قدم. bibliothèque هذه ثاني في الثمانينات شاتها ماما، شاها ماما وبابا اكيد. المهم خياتي مدولي هنا، رحت نيتوايت لها bibliothèque، غسلت لها الماعن ورجعت رتبتهم لها، ورحت حكيت لها les fauteuils هذم تاع ال cuir القديم هذاك المليح. هذا شتو عندهم شحال العام ومازال حاكمين رواحهم منفخين. شتو السلعة القديمة والجاب تاع دركا نشروهم ب 40 مليون 30 مليون، ايا يتكسر الرجل يا يهبط l'éponge تاعهم، ما عندهمش طول هذوك l'éponge هذاك الخشين. شوفوا تاع بكري الله الله، والله يا البنات شاتهم في الثمانينات. شتو كيفاه وقيلا قبل يا في 79 ولا 78 ولا في الثمانينات، قد قد مثلا بداية الثمانينات كانوا عندنا هذا. مختار انا هكا تقول لي ماما انا ما حضرت لهم، وغير دير لهم هكا ب l'Ajax والصابون يخرجوا يبريوا البنات. والله السلعة القديمة. Magnifique، ما عندي واش نقول فيها البنات. صلوا على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. اشتركوا لي في القناة وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، اما روتينات او حوايج من الزمن الجميل. حنقعد نبارطاجيها معاكم وحنوريها لكم بكل تفاصيل. وستناوني بفيديو غدا ان شاء الله تاع مولد النبوي الشريف اللي راهو بمناسبة اليوم. المهم تبعوا معايا حبيباتي، شوفوا كيف راح نحكم برك، وشوفوا كانوا موسخين مع الولاد يحكموا فيهم يسيحوا فيهم، بس يقعدوا جدد. تعرفوا جدد البنات ولا غير صراحة خدمة نقية ونظيفة. les fauteuils هذا ما نقدرش نستغناو عليهم في دارنا، هم مقطع شوية حكموه بالمغرف ولا ما على باليش في اي مناسبة. هيا قلت لماما من بعد نشوفوا كيف يتخيط، ما نخلوش هكا باش ما يزيدش. كيما راكم تشوفوا خياتي، ولا غير خرجت لها الصاله تاعها. كي نجي عند ميمتي ندير هكا كيما النحلة، ما نحبش نقعد والله ما نحب نقعد، نحبها تحس بالراحة بينا، خاطي انه نزيد لها تعبنا. ولدي راهو جاي رايحة وجاي، هاي النتيجة تاع الصالون تاع ماما، ربي يحفظها وادعوا لها بالخير. بنات نحبكم ونموت عليكم، اللي بيكم راهي تكبر قناتي، واللي بيكم راني نمد طاقة وتمدوا لي طاقة إيجابية باش الكومنتات تاعكم يزيدوا يشجعوني نحط لكم محتوى رائع، محتوى مميز اللي راح ينال إعجابكم. هاو الجزء الثاني من الصالون، هذاك الجزء الآخر، والصالون تاعنا فيها الجزء هذا اللي درناه طواقي مع شوية ريدوات و les banquettes تاع les fauteuils. كيما راكم تشوفوا أنا وصلت لنهاية الفيديو حبيباتي، دمتم في رعاية الله وبركاته. سلام، تهلاو لي في رواحكم بزاف بزاف، نبغيكم ونموت عليكم، ومهما قلت فيكم راهو قليل حبيباتي غالياتي. راني بيكم نكبر قناتي، ما لا اشتركوا وفعلوا الجرس ونأكلكم دائما. سلام.